في قلب حي الدق الهادئ، وتحديدا في شارع ميشيل بخوم، بتقف عمارة رقم 93. عمارة عادية من بره، بس جواها حكايات غريبة ومرعبة حيرت الناس سنين. ناس سكنت وما قدرتش تكمل، في أصوات بتطلع من الشقق الفاضية، وحاجات بتحصل ملهاش تفسير لحد النهاردة. والعمارة دي بقت من أشهر أماكن الرعب في القاهرة، واللي يعرف عنها بيقول محدش يقرب منها بعد الساعة 12 بالليل. أنا يوسف حمدي، ودي قناة ظل الحكاية. يلا بينا نعرف ايه اللي حصل جوه العمارة 93. يلا بينا. في عمارة في حي الدقي، أي حد بيسكن فيها ما بيقعدش أكتر من 11 يوم. مش علشان الإيجار غالي، لأ، علشان هو ما بيستحملش. أنا اسمي سيف، شاب في التلاتينات. حياتي كانت ماشية بالعافية لحد ما انفصلت عن مراتي وقررت أبدأ من الصفر. شفت إعلان على النت عن شقة في عمارة 93 في حتة هادية في الدقي. السعر كان خرافي والمساحة كبيرة قوي. بس أول ما كلمت الراجل صاحب الشقة قال لي بصوت واطي كده: خد بالك، محدش بيكمل في الشقة دي أكتر من 11 يوم، الناس بتتعب نفسيا يعني. فضحكت وقلت له: أنا ما بخافش من كلام الناس، هات المفتاح. وفي أول ليلة دخلت الشقة، فاضية بس شكلها نضيف، والأهم إنها ساكتة. بس أول ليلة وأنا نايم صحيت على صوت خربشة على باب الأوضة. قمت مفزوع، فتحت الباب، مفيش أي حاجة بره. رجعت أنام، بس وأنا مغمض سمعت نفس الصوت، ومعاه همسة كده شبه صوت طفل بيقول: اليوم الأول. وفي اليوم التاني بدأت أحس بحاجات غريبة، زي إن النجفة بتتهز لوحدها، والحمام بيفور بخار وأنا مش مشغله، والباب بيترزع من غير ما حد يلمسه. نزلت للبواب وقلت له: في حاجة غلط في الشقة. بصلي كده وهو مش بيغمز بعينه حتى، وقال لي: لو بدأوا ينادوك ما تردش. في اليوم الخامس كل يوم بصحى الاقي حاجة مكتوبة على الحيطة، مش بخط ايد كبيرة، لا، خط صغير كأن طفل هو اللي بيكتبه. كاتب: ليه جيت؟ هو رجع، انت شكلك شبهه قوي. وفي اليوم السادس جالي واحد اسمه رامي، صحفي بيحقق في قصص العمارة. قال لي: كل اللي سكن هنا اتغير، واحدة قطعت وشها، وواحد شنق نفسه، وطفل اختفى من غير أي أثر. في حاجة في العمارة دي كأنها بتتغذى على خوفك. وبعدها قال لي كلمة ما نسيتهاش: ولو بدأت تحس إنك مش أنت، اهرب. بقيت ألاقي صوري متعلقة على الحيطة بس وشي مش باين، وورق مكتوب بخط مش خطي، وجملة مرعبة زي: جواك حاجة وانت مش واخد بالك. لقيت فيديو على موبايلي أنا نايم، وفي صوت واطي بيقول: اصحى يا سيف، انت مش بتحلم. وجه اليوم ال11 صحيت على صوت خربشة جامد، بس المرة دي مش على الباب، على وشي كل المرايات مكسورة، والبيت كله ضلمة، وفي صوت طالع من الحيطة بيضحك بيضحك بس مش ضحك بني آدمين. وبعدين سمعت صوتي بس من ورايا بيقول: سيف مات من 10 أيام، انت اللي واقف مش هو. ناس في الشارع شافوني خارج من العمارة ماشي بالراحة، عيني مش بتتحرك ووشي ساكت. واحد سأل البواب: هو ده سيف؟ البواب قاله وهو بيبص ناحيتي من غير خوف: سيف مات من أسبوع، اللي خرج مش بني آدم. وفي النهاية الناس فاكرة إن العمارة 93 فاضية، بس الحقيقة إن العمارة مليانة بيهم. كل اللي دخلها
ساب جزء منه جوه. وسيف كان أول واحد يخرج بجسمه، بس عقله لسه محبوس جوه. وبكده يا شباب نكون خلصنا القصة بتاعت العمارة 93. أتمنى تعجبكم. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زرار التنبيهات علشان يوصلكم كل القصص اللي جاية. وكان معكم يوسف حمدي من قناة زر الحكاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.